هذه واحد. السلام عليكم، معكم فنان شعبي عبد الله الداودي، وكنقدم الاعتذار ديالي للجمهور المغربي بصفة عامة، سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب، على هذا الظهور ديالي هذه مرة مرة في الفيسبوك. كنقول انا ما كنتش غندير هادشي، ولكن قسمت بالله انني ما بقاش غنسكت على الحق ديالي، وغادي نبين كاع هاد الناس اللي كيمارسوا هذا الفساد هذا، غادي نبينهم كاملين كل واحد بحقيقته وبالدلائل. وكنشكر الاخوان اللي راسلوني الصباح، وكنشكر الاخوان الصحفيين اللي عيطوا لي انهم باش يستفسروا الامر ديال مديرة الاعمال ديالي اللي نشرت واحد الخبر كتكذب بان العقد اللي بيني وبينها راه ما انتهاش. كنقول لها اخت راه كتكذبي على الناس، وبارك ما تكذبي على الناس، ما عيتيش من 2002 وانت كتكذبي على الناس. الموضوع اللي بيني وبينك لاله ديال العقد ها هو منتهي، ها هو منتهي، وقعتي عليه انت بالعمل القضائي، وقعتي بيديك بان الموضوع راه انتهى. علاش خبيتي على الناس، وعلاش كتبغي تثبتي للناس ان الهضرة اللي كنقول انا راه ماشي هي هذيك؟ كتبغي تكذبي انا الهام الوثائق صحاح. والحاجة الثانية، المسالة الثانية اللي كنبغي نقول هي كتقولي للناس انك عندك الحكم عليا انا فرنسا، خصني نادي لك مبلغ ديال 20,000 اورو. مرحبا لاله، الا عندك حكم عليا وحكمات المحكمة عليا نخلص 20,000 اورو، مرحبا لاله، ما كاين حتى شي مشكل. غير ديري في بالك ان هذا الحكم راه ماشي نهائي، باش نفهمك راه ماشي نهائي، هذا الحكم راه استنفناه، هذا الحكم راه مستانف، ها هي الورقة ديال الاستئناف ديالو، هذا الحكم راه تستانف، نسيتي راه مستانف هذا الحكم هذا. نهار يكون قانوني، نهار يتنفذ بانني خصني نادي لك 20,000 اورو ديالك، نادي لك 20,000 اورو ديالك ونقول لك مرحبا. المسألة الثالثة اللي كنبغي نوضحها للناس هو علاش ما قلتيش للناس انني انا رافع عليك دعوة قضائية في فرنسا اللي غادا تحكم اخر النهار الاخر ديال شهر 11. علاش ما قلتيش للناس هادشي؟ كتبغي توضحي للناس عندي داكشي اللي كاين، ما عيتوش من هادشي، ما عيتوش من هاد السينما كاملة، ما عيتوش منها، ما عيتوش من هاد السينما كاملة. كل مرة تدخل من نهار تفارقت معكم، كل مرة كتدخلوني في دوامة مع واحد، كتمشيو تجيبوا فنان تخلصوا عليه العشاء ولا تخلصوا عليه القهوة، وكتقول لي قول هادشي. يعني كتلقاو فنانة اللي رفضوا ليكم هذوك، كنشكرهم من هاد المنبر، كتلقاو فنانة اللي déjà العقل ديالهم déjà باقي ما كاملش، كتلقاو نتوما كيمشيو معكم في التيار ديالكم، كتديهم كديروا لهم غتقول. شوف هادشي كله ولاو الحمد لله، الحمد لله بفضل هاد موقع التواصل الاجتماعي الناس ولات عارفه بزاف ديال الحوايج، والناس اللي قراب مني عارفين هاد الحوايج. انا اللي كنبغي نقول لكم، انا نهار قلت لكم لا ما نخدمش معكم وعرفتكم ما تصلحوش انني باش نخدم معكم، عارف. وباقي نهار غادي نتكلم انا، نهار غادي ندير الندوة الصحفية، نهار تحكم لي المحكمة ديال فرنسا ضدك، غادي نبين نثبت للناس شي حوايج اللي غادي تخلعوا الناس، ما غاديش يعني يثيقوا بان كاينين الناس بهذا الشر هذا. وان شاء الله اللي غادي نقول لكم هو هاد الناس هادو ما بغيتوش تعياو، انا عييت وانتم ما بغيتوش تعياو، هذا اللح معكم والله. والاخوان الصحفيين اللي بغى يتصل بيا ولا اللي بغى يتصل يعرف ياخذ نسخه من هاد الوثائق هادو، مرحبا، رحنا راه الاشارة. واش غادي نقول لك، كنشكر كاع الدراري اللي واقفين معايا، كنشكر الجمهور ديالي اللي متضامن معايا في هاد الدوامة اللي خالقينها هاد الناس هادو. هاد الناس كون كنت نخدم معاهم كاع ما يكون الداودي سبب مضاربات مع هذا ومع هذا ومع هذا ومع هذا ومع اش كيديروا، راه كيوسعوا على الدائرة، كيشدوا كيلاقيكم مع هاد المغني ويعاودوا مع هاد المغني ومع هاد المغني، وكيخلقوا لك كيحلوا لك مجال فين تلاها. وكنقول لهم لا، راه وصلات الوقت ديال النهاية، وصلات الوقت ديال النهاية باش يعرفوكم الناس على حقيقتكم اشنو كتسواو. وصلات والله العظيم الا وصلات. واكبر دليل انه موسيقي ديالي وليتو كتحاربوا يعني كتحرضوا عليا، يعني ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل، كلشي عندي بالقانون وبالوراق، وغادي نربحكم ان شاء الله بالقانون. وشكرا. وبالنسبة نسيت، وبالنسبة لصاحبنا اللي دموع التماسيح، واش دير في بالك ان التمساح ملي كيبغي ياكل شي فريسة ديالو تيبكي عليها، عادك ياكلها. الناس راه عاقين بك وعاقوا بك الناس اصاحبي، اللي دابا خلقتي مشكل اخر كتقول لهم حق راه ما كانش كيخلص المغنيين وما كانش كيخلص الموسيقيين، وانا عندي الدليل انك كنتي كتخلص، وعندي وثائق كتثبت انني كنتسالك فلوس ديال بصح، كنتسالك بالوراق عندي وبتصحيح امضاء ديال.